هاد 14 عطشاتو عطشاتو جيا يا غدا تجوعو، هي اللي باغا هادشي. بسم الله بسم الله. باقا سخونة اخويا القصرية اخويا التوفيق. الحمد لله غادي مع الوقت. الحمد لله اخويا. قول لي ندوي على المدى المتوسط القريب، الامور كي دازت في السجن والله يطلق سراح جميع السجناء. الامور اخويا اش نقول، هذيك تجربه دوزناها الحمد لله في واحد المؤسسة من المؤسسات ديال الدولة، وحنا في دولة المؤسسات وكنحترموا المؤسسات الحمد لله، فهمتيني. مؤسسة من المؤسسات ديال الدولة ودازت.